ابن الزبا منصورة أمانقو عدتات إنشاءين مقرحن نوح عامتات صنحين أي مريت كركر معلبة تغيير اللوم نتقو داين مفتاحنا أواج مريت قطري 58 إزبار شحن شعات 294 كومون أواج مقام زباو محدارات قطر 86 إزبار شحن شعات 296 مركز مقبار كاكلة شحن شعاتن بدرجة زبا زقومت كوميتي بزكايرتو مصنعتن بزغربوت إمامن ناي موداتا وسانة واهبوهم محدر زواجاش بركة تفصاي هايلم حزبتان عدتات بزكايدو ركب بمسرت وسانة نت مريت نبرت خلتيان عدتات بمسل تتقامنت بحبار كتقامالو مريت حرشانا كلتيان عدتات بمسرت مصنعة تحستو مريت كدلادل نمنبر بزملكت نبرت خلتيان عدتات مريت إيسا أبعا عدنك وهاب مقهاجات ريت ناي حبار كخون حزاتي بدرجة عد كقوم حرم حزاتي كم زنبرو كأتصل حبراو متصوعي نايتي من محدار كباب دمه بسم نبرت خلتيان عدتات كوت مخوان بريهم عطف صهيا مودعته ننوح عامتات زصنحه كركر بنصر ملكع معلب بمركابو ننبرت تنشاين مقرحن يوهان ودحر مقلاص كاباتهم ابز قربو حتوتاتن رئيتوتاتن زدلي مبريهيبوم اب نوزباد باروا كاب 22 كساب 28 لكاتي تاب 16 محدارات كبابي مرج ام محدرت كبابن اكايتي سرحن تخايدوم محدار نوزباد باروا اتو ابراهام تكان يرينا بزها بحبريتا اتمدب قدم مجمارو حزبي اخلافلط اكهلو اب كل كبابيتات غوسغواس كمتخايده بو منصر دما تساتافنت حزبي لعل منبارو غريصوم زاغيتا بستخايده مرجاه كلته دق انستيو ام حدر تخبابي سلسته دما اكايات سرح كوينن كمتمرص از حدره اتو ابراهام استمرصو ام حدرتي حزب زنبرلم امنت بغبو تگنزيبم بقنعنان توفاينتن كغلغلو ازخاخيروم مرجع ام حدرتي اب تنسترفا من محدارات كبابتن وزبا اب مصاي ككايد مخانو وكيل ارينا ان محدارتي نوزبا بمتقاس حبيروم ام نوزبا دباروا اب 28 محدارات كبابي استرنفا 82 عدتات اللوا اب بروجكت حرشا غرست طريت بمصباح عداغا سغا نمرغغا استجمر مدبات بصبو يسلاسل كم زلو حلافه بروجكت اتو حيلزغي هبت حبيرم نعوز بقع تحت ارص تواريدو خم زلو زغلص اتو حيلزغي 15,000 بلوط زر باقع كمون 500 خبتي بزمناوي اغبابي سبحه مهلاو نابريهم هلاو قطليا مغبن مصباح انسساتات مسرتاو ስለዝኾነ استفلاليه قطليا مغب انسሳ كم زمغبا يغبر كم زلو بمتقاس دما ازي نتي السلاسل زلو نطفتات عابد الرخيق فطير لكم زلو انصيروم ابن الزبا ادبحا اب مداي تمهرتي بزغبر زلو وفري زرغحت كالات تمرتن تساتافنت دق انستيون عبيت يركم زلو اب استخايده گمگام تغليصوم حلافي بيت صحفه منستر تمرتي ابتنو الزبا ممهر ابو بكر علي اب زقربو نخناتات ابيات تمرتن متن تساتافنتن زملكت صبصاب تساتافنت معد تمرتي كبنا بلاي مص كم زلو بمحبار استات 52 مئتاويت كبت مهارو نايتي نو الزبا دق انستي مخانن مرأيا زبرخ زلو نقحات كم زخونه انصيرم ابتنو الزبا حوسي احدرت ابيات تمرتي بمتتاون زرز نبر مدن غيات بكراتن مقراصن ابرس منكايو اب تساتافنت تمهارون نطفات تمرتن وصيتن رؤي لوطي كمتمزغبون تحبيرم አሁን ዘባ አዶብሓ ተሳታፍነት ተማሃሮ በሐፈሻ ናይ ደቅ አንስትዮ ድማ ብፍላይ ክብን ምባል ሚኒስትሪ ትምህርቲ ካብ ዓመተ ትምህርቲ 2012-2013 ጀሚሩ ንሸውዓተ ሓውሳ አሕደርተ አብያተ ትምህርቲ ዓመታዊ አስታት 3 ሚሊዮን ናዕፋ ወፃ ከም ዝገበረ ሰነዳት ጨንፈር ሚኒስትሪ ትምህርቲ ዞባ ሰሜናዊ ቀይ ባህር የመልከት ابتاب مغاسه زنابر لعلى 12,000 حزبي زنبرا نوزبا ادبحا حنت موال هصانات حمشته ناي مبعتان حنتي ناي ماكلاين درجه ابيات تمهرتي كهلوان كلا 326 دق انستي زركبهم 632 تمهارو دمالهم اب ابيات تمرتي زوا ماكل زقوما حملاي كلبات اب نطفتات مغرابن هلاو نصح اكبابن عبترا سلازلون كتوابعان كدغفان كم زغبا تغليصوم
እዚ ዝተገልጸ ሓያል ጻዕርን ሓምላይ ወፍሪ ብዝብል ቴማ ኣድማዕ ንጥፈታት ንዘሰላሰላ ኣብያተ ትምህርቲ ንምሽላም ብክልተ መጋቢት ኣብ ከተማ ኣስመራ ኣብ ዝተኻየደ ስነ ስርዓት እዮም ኣብታ ኣጋጣሚ መባእታ ቤት ትምህርቲ ኳዝየን ቤት ትምህርቲ ማእከላይ ደረጃ ፈለገ ህይወት ቤት ትምህርቲ መባእታን ማእከላይን ደረጃ ወክድባ ከምኡውን ቤት ትምህርቲ ካልኣይ ደረጃ ደቕሰብ ብሓፈሹ 25 ብሽክለታታትን ናውትማቶትን ብፍሉይ ንመባእታ ቤት ትምህርቲ ኳዝየን ድማ ክልተ መመንጫዊ ፀሓያዊ ፀዓት ተዋሂቦም ኣብ ጨንፈር ሚኒስትሪ ሕርሻ ዞባ ማእከል ሓላፊ ኣሃዱ ምግራብ ኣቶ ኣብርሃም ተኽለ ኣብ ዘስምዖ ቃል ዕላማ ሙቃም ሓምላይ ክለባት ኣብ ኣብያተ ትምህርቲ በግራብን ብዕምባባታትን ዝውቅባሉ ባይታ ምፍጣር ምዃኑ ጠቒሱ ኣብዚ መዳይ እዚ ብሉፅ ውፅኢት ንዘመዝገባ ካብ 2007 ጀሚሩ መተባብዒ ሽልማት ክወሃብ ምጽንሑ እዚ ድማ ኣብ ምትብባዕ ተምሃሮ ልዑል ኣስተዋጽኦ ይገብር ከም ዘሎ ኣብሪሆም ኣብ ጨንፈር ሚኒስትሪ ትምህርቲ ዞባ ማእከል ሓላፊ ወፍሪ ክረምታዊ ልምዓት ተምሃሮ ኣቶ ኣብርሃም በርሀ ድማ እቲ ሽልማት ኣብ ምፍጣር ሓምላይ ኣከባቢ ደራኺ ተራህ ከም ዘለዎ ገሊጾም ተሸለምቲ ብወገኖም እቲ ሽልማት ኣብ ርእሲ እቲ ዝፈጥሮ ናይ ተወዳዳርነት መንፈስ ዝያዳ ንኽትሰርሕ ዘተባብዕ ምዃኑ ሓቢሮም